مش على كد حضنك، بس ما كنتش لاقيه. قطعني ربنا من بعدك كل حاجة إلا أن ألقاك وقت الضيق. اتمنيت من ربنا أهم لكل ما أملك، اتمنيت من ربنا هج وطير زي ما طرت زمان، وأقول لك إبراهيم عايزك بس ما لقيتكش. غصب عني يا ولد، حياة شفتك غصب عني. أنا قلت لو داقت أروح مكان أوسع، لكن طلعت مش بالمزاج يا ولدي. فخها ضيق ومسالم ما ينفعش فيها. وإيه اللي خدك يا مسالم؟ إيه اللي نساك عيالك؟ زاج ولا حريم ولا فلوس ولا ايه؟ مش بخاطري يا ولدي، مش بخاطري. لا زاج ولا فلوس ولا حريم. انا اول ما حوشت اللي كفيكم شهور رجعت. بس النصيب غلاب يا ولدي. دخلت السجن ظلم في فلوس مزوره. ولما جربت اطلع اتغرست سنين تاني في قتل واحد اتمجلت عليا وعليكم. وكل ما اجرب الدنيا تبعدني، وسنين وانا مسالم وراضي، وتقول لي قابلتكم ليه من الاول؟ بس راد ربنا واستجاب لدعائي، وشفتك يا ابراهيم، شفتك يا ولدي. اه يا ولدي.